तशरीफ लाएंगे मुसाहिम नंबर 10। नो, ये तो 10 है, इसके बाद जी आप पढ़ेंगे पहला सवाल। वला तुअजिबका अमवालुहुम व औलादुहुम इन्नमा युरीदुल्लाहु अन युअज़्ज़िबहुम बिहा फिद दुनिया व तज़हक़ अनफुसुहुम व हुम काफ़िरून। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तुअजिबका अमवालुहुम व औलादुहुम इन्नमा युरीदुल्लाहु अन युअज़्ज़िबहुम बिहा फिद्दुन्या व तज़हक़ अनफुसुहुम व हुम काफ़िरून। वइज़ा उन्ज़िलत सूरतुन अन आमिनू बिल्लाहि वजाहिदू मअ रसूलिहि इस्तअज़नक उलुत तौलि मिनहुम वक़ालू ज़रना नकुन मअल क़ाዒदीन। रज़ू बिअन यकूनू मअल ख़वालिफ़ वतुबिअ अला क़ुलूबिहिम फ़हुम ला यफ़क़हून। لكن الرسول والذين آمنوا جاهدوا بأموالهم وأنفسهم آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل. बस दूसरा सवाल। ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبون قال عما قليل ليصبحن نادمين. بس تیسرا سوال. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن الله الذي خلق السماوات خلق 7 سماوات خلق 7 سماوات 7 سماوات ومن الأرض مثلهن خلق 7 سماوات الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله بكل شيء علما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله دوبارہ پڑھیے قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. بس والملائكة مد کا کون سا قاعدہ ہوگا؟ مد متصل. کاف کا مخرج بیان کیجیے. جائیے.